السؤال الأخير في هذا التمرين كيقول montrer que f admet une fonction réciproque définie sur un intervalle g à déterminer. بين أن الدالة f تقبل دالة عكسية f-1 معرفة على مجال g يجب تحديده. إذا هنا إذا بغيت نبين أنها تقبل دالة عكسية خاص نبين أولا أنها دالة متصلة على المجال e ثم رتيبة قطعا، يعني يا إما تزايدية قطعا أو تناقصية قطعا. هنا هذا الشيء ديجا تكلمنا عليه الاتصال بينا في السؤال الرابع فاش هضرنا على المعادلة اف دو اكس تقبل حل وحيد في المجال 1/3/2. بنفس الطريقة راه ممكن نهضر على المجال اي ورتيبة قطعا. يعني ديجا بينا بأن في السؤال كنظن 3 بينا بأن الدالة تناقصية قطعا. إذا غنحاولو غير نكتبو هاد جوج المعطيات باش نمشيو للسؤال الأخير ديال الإنشاء ديال الدالة العكسية. دونك اون غادي اون f est continu sur I, on a d'après la question 4, et donc on a بطبيعة الحال بينا حنا غير على المجال 1/3/2 ولكن راه بنفس الطريقة نبينها على المجال 1 et strictement décroissante sur I. Donc maintenant, on voit la question 3. D'après toi. Alors, F admet une fonction réciproque تقبل دالة عكسية définie sur l'intervalle G اللي هو دائما اف دو اي. الصورة ديال هذا المجال اي بالدالة اف. إذا تلك جي هو اف دو l'intervalle 1 plus l'infini. Et puisque عندي la fonction f continue strictement décroissante, alors l'image غتكون عندي l'intervalle بهذا الشكل. هنا غادي نحسب لا ليميت هي الاولى، لا ليميت ديال اف دو اكس ان بليس لانفيني، و ابخي غنحسب ليماج دو 1 اف دو 1. هادشي كلشي ديجا شفناه. لا ليميت كنا حسبناها لقيناها موان انفيني، و ليماج دو 1 هي 1. اذا هذا بخصوص السؤال ما قبل الاخير. غنمشيو دابا لانشاء منحنى الدالة العكسية. إذا بطبيعة الحال غنرسمو في نفس المعلم اللي رسمنا فيه سي اف. السؤال اللي قبل كنا رسمنا المنحنى ديال الدالة اف. إذا أولا خاصني نكون عارف العلاقة ما بين سي اف و سي اف موان زان. سي اف و سي اف موان زان دائما كيكونوا متماثلين بالنسبة للمستقيم ديال المعادلة إيكغيك يساوي إكس. إذا أول حاجة كندير من بعد ما كنرسم المنحنى ديال الدالة اف وهو كنرسم لا لوا ديكواسيون y إيكال x. هذا المستقيم المنصف الأول. إذا هذه أول مرحلة. المرحلة الثانية غنمشي مثلا هذا المستقيم دلتا بالمعادلة y يساوي ناقص x زائد 1/2 بيناه بأنه مقارب مائل لسي اف بجوار زائد ما لا نهاية. إذا حتى هو غادي نرسم ليه المماثل ديالو بالنسبة ل y يساوي x. إذا كتلاحظوا بأن هذا المستقيم دلتا والمنصف الأول متعامدين. إذا متعامدين، إذا المماثل ديالو غيكون هو نفسه بالنسبة ل y يساوي x. أو لا غنمشي هنا مثلا عندي دلتا هو y يساوي x ناقص 1/2، المماثل ديالو غيولي هو x يساوي ناقص y زائد 1/2. إذا إلا حسبتو غتلقاو نفس القيمة y يساوي ناقص x زائد 1/2. إذا غنعاود نرسمو في الجهة الأخرى على أساس أن سي اف موان زان الدالة العكسية غنرسمها على هذا المجال موان انفيني 1. إذا هذه خاصني ناخذها بعين الاعتبار. ثم المعطيات الأخرى اللي غادي تعاونني في الإنشاء
هاد النقطة أ ذات الإحداثيات واحد واحد، عندي أ ذات الإحداثيات واحد واحد هي نقطة من المنحنى سي اف. المماثلة ديالها بما أنها كتنتمي ل إكغيك يساوي إكس فغتكون هي نفسها. إذا عندي أ ذات الإحداثيات واحد واحد تنتمي لسي اف، المماثلة ديالها أيضا هي أ ذات الإحداثيات واحد واحد تنتمي إلى سي اف موان زان. ناخذ مثلا نقطة أخرى، مثلا هذه النقطة نسميها بي مثلا ذات الإحداثيات، هنا عندنا ألفا زيرو هي نقطة من سي اف، المماثلة ديالها بي بريم بالنسبة للمستقيم إكغيك يساوي إكس فهي ذات الإحداثيات. إذا هنا كيتقلبوا الأفصول كيصبح أرتوب والأرتوب كيصبح أفصول، إذا غتولي عندي هي بي بريم الإحداثيات ديالها هما زيرو ألفا، هي نقطة من منحنى الدالة العكسية سي اف موان زان. إذا غنرسم هذا المعطى، إذا غادي ناخذ نقطة بي زيرو و ألفا. ألفا ديجا قلنا بأن ألفا محصورة ما بين واحد و ثلاثة على جوج، مثلا غناخذ هنا هذا العدد هو ألفا. إذا المنحنى غادي يمر من هنا من هذه النقطة بي بريم. ثم عندي هنا واحد المعلومة أخرى اللي هي أن السي اف عنده نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. إذا سي اف موان زان غيولي عنده نصف مماس أفقي بهذا الشكل في نفس النقطة. وبطبيعة الحال عندي المنحنى سي اف أولا هذا المستقيم دلتا هو مقارب للسي اف بجوار زائد ما لا نهاية. نفس المستقيم قلنا لأنه هو المماثل ديال المكسور بالنسبة لإكغيك يساوي إكس، يصبح أيضا مقارب للسي اف موان زان بجوار ناقص ما لا نهاية. وغادي نربط هذه المعطيات على أساس المنحنى غادي يكون عندي بهذا الشكل. بطبيعة الحال ممكن ناخذ أي نقطة ممكن ناخذها ونرسم المماثلة ديالها، مثلا نختار أي نقطة من السي اف المماثلة ديالها غتكون في الجهة الأخرى على أساس يكون عندي تعامد وناخذ نفس المسافة. إذا المنحنى غيكون بهذا الشكل. بشكل تقريبي هذا هو منحنى الدالة العكسية سي اف موان زان. إذا هكا نكونو انهينا التمرين ديالنا. إن شاء الله غادي نحاول نشر لكم فيديوهات أخرى بخصوص دراسة دوال أخرى إن شاء الله.